أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اليوم سأتناول بيان غزوة الخندق أو غزوة الأحزاب التي كانت في السنة 5 بعد الهجرة الموافق لفبراير شباط ومارس آذار عام 627 الميلادي. وقد ورد ذكر غزوة الأحزاب في القرآن الكريم كالتالي: وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبسوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا وأراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا قد يعلم الله الموفقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشهة عليكم وإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم
الذي يخشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشهة للخير أولئك لم يؤمنوا فأهبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء ويتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. يقرأ حضرته ترجمة أردية لهذه الآيات التي تلاها، وهي: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم
كالذي يغشى عليه من الموت، فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير، أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. هذه ترجمة لآيات من القرآن الكريم. ما هو سبب تسمية هذه المعركة وكيف أطلق عليها هذا الاسم؟ تسمى هذه المعركة بغزوة الخندق أيضا لأن المسلمين حفروا خندقا للمرة الأولى خلافا لعادات العرب وخاضوا حربا دفاعية. وتسمى بغزوة الأحزاب أيضا وقد أطلق عليها القرآن الكريم هذا الاسم. الأحزاب هي جمع حزب وتعني جماعة أو مجموعة، وبما أن مختلف جماعات ومجموعات العرب هاجمت المسلمين مجتمعة في هذه المعركة لذلك سميت بغزوة الأحزاب. يذكر في بيان سببها أنه في ربيع الأول من السنة الرابعة للهجرة نفيت قبيلة بني النضير اليهودية من المدينة بسبب خيانتهم للعهد وتمردهم على النبي صلى الله عليه وسلم ومؤامراتهم لقتله. كان عقاب هذه القبيلة الخائنة المتمردة أشد من ذلك بكثير، لكن بناء على طلبهم عفى عنهم الرسول صلى الله عليه وسلم وأظهر الرحمة واكتفى بنفيهم، فانتقلت هذه القبيلة مع كل أمتعتها إلى خيبر على بعد يسير من المدينة. ولكن بعد 4 أشهر فقط وضع اليهود الذين نسوا الإحسان وكانوا ذوي طبيعة متآمرة خطة مروعة ضد النبي صلى الله عليه وسلم والإسلام تهدف إلى تأمير المسلمين تماما. وفقا للخطة ذهب حيي بن أخطب زعيم بني النضير الذي يستحق أن يدعى أبا جهل اليهود بسبب استكباره وكراهيته وحماسه ضد الإسلام، ذهب إلى مكة مع قادته البارزين والتقى بأبي سفيان وغيره من زعماء قريش وقال لقريش: نحن معكم ومصممون على القضاء على محمد صلى الله عليه وسلم وأتباعه. لقد جئنا إليكم لنبرم معاهدة معا ضد محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه. ماذا كان يمكن أن يتمناه مشركو قريش أكثر من ذلك؟ فقد كانوا يحملون هذه النوايا الدموية سلفا، وكانوا قد شنوا حملات عسكرية من قبل مثل بدر وأحد، لكنهم لم يتمكنوا من تحقيق رغباتهم القلبية، فتجددت جراحهم للانتقام والندم
على الهزيمة في بدر وأحد. رحب أبو سفيان بهؤلاء القادة من بني النضير قائلا: لقد جئتم أهلا، وأحب الناس من بينكم إلينا هو من يساعدنا على عداوة محمد صلى الله عليه وسلم. بعد المناقشات أقسم 50 رجلا من قريش وهؤلاء اليهود ممسكين بستار الكعبة، وعهدوا عهدا قويا بأنهم سيدعمون بعضهم بعضا وسيتحدون ضد محمد صلى الله عليه وسلم وسيدمرونه وأتباعه معا. على أي حال، بعد تحديد أبي سفيان خطة وتاريخا لشن هجوم قوي على المدينة، توجه وفد بني النضير هذا إلى القبائل العربية الأخرى التي كانت متعطشة لدماء المسلمين، وكانت قد شنت بالفعل عدة هجمات فاشلة من قبل. فذهبوا أولا إلى بني غطفان، وهي قبيلة تعد شجاعة في بلاد العرب، وكانت بارزة في بغضها وضغينتها تجاه المسلمين. دعاهم اليهود لمحاربة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأغروهم بوعد تمور خيبر لمدة عام، وأخبروهم أيضا أن قريش مكة معهم، فوافق بنو غطفان على دعمهم وضمنوا لهم 6000 جندي من جانبهم. بعد ذلك ذهبت هذه الفئة اليهودية إلى بني سليم التي كانت تنوي مهاجمة المسلمين سلفا، ولكنها سبق أن باءت بالفشل. عندما علمت هذه القبيلة بالهجوم العسكري الكبير للحلفاء انضمت إليه بسرور. كذلك استعدت قبيلة بني فزارة بقيادة زعيمها عيينة لمحاربة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودعا عيينة قبيلته الحليفة بني أسد، فقبل زعيم بني أسد طليحة الأسدي هذه الدعوة. كما أضافت قبائل بني مرة وبني أشجع قوة بشرية كبيرة لهذه الحرب. كانت هذه القبائل كلها اشتهرت بشجاعتها في جميع أنحاء الجزيرة العربية. وفي تفصيل ذلك يكتب حضرة ميرزا بشير أحمد: كانت قريش مكة وقبائل غطفان وسليم من نجد متعطشة لدماء المسلمين، وظلت تخطط لمهاجمة المدينة، إلا أنها لم تجمع قواتها في ساحة واحدة لمقاومة الإسلام. وعندما أجلي بنو النضير بسبب خيانتهم وإثارتهم للفتنة، اقترح زعماؤهم فيما بينهم لجمع القوات المتفرقة في الجزيرة العربية كلها في مكان واحد في محاولة للقضاء على الإسلام، متناسين في ذلك المعاملة النبيلة بل المحسنة من النبي صلى الله عليه وسلم تجاههم، فإنه كان إحسانا عظيما منه صلى الله عليه وسلم. ولما كان اليهود ماكرين جدا في تدبير مثل هذه المؤامرات، فقد نجحت جهودهم في جمع قبائل الجزيرة العربية في ساحة المعركة معا ضد المسلمين. كان زعماء اليهود سلام بن أبي الحقيق وحيي بن أخطب وكنانة بن الربيع ساهموا بشكل خاص في إذكاء نار الفتنة، وقد انطلقوا من خيبر وجابوا قبائل الحجاز ونجد، ولكنهم وصلوا أولا إلى مكة واستعانوا بقريش، ولإرضاء قريش قالوا لهم: إن دينكم أي الشرك وعبادة الأوثان أفضل من دين المسلمين. ثم سافروا إلى نجد وتحالفوا مع قبيلة غطفان، وحرضوا قبائل فزارة ومرة وأشجع وغيرها للخروج معهم. وبعد ذلك بسبب تحريض قريش وغطفان انضمت قبائل بني سليم وبني أسد للهجوم على المسلمين. ومن ناحية ثانية أرسل اليهود إلى حلفائهم بني سعد للوقوف إلى جانبهم. وبالإضافة إلى هذا التحالف القوي، استخدمت قريش العديد من الناس من القبائل المحيطة الخاضعة لها.
وبعد استعداد كامل تدفقت هذه القبائل المتعطشة للدماء من الصحراء العربية إلى المدينة المنورة في شكل طوفان عظيم بهدف إبادة المسلمين، وعزموا على أنهم لن يعودوا من المدينة حتى يمحوا المسلمين من على وجه الأرض. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه بهذا الخصوص: القبيلتان اليهوديتان اللتان قد تم إجلاؤهما من المدينة جراء فتنهم وفسادهما ومؤامراتهما التي تسببت في قتل بعض المسلمين، قد هاجر بعض بني النضير منهما إلى الشام، وذهب الباقون إلى خيبر، وهي بلدة تقع في شمال المدينة، وكانت خيبر مركزا يهوديا كبيرا محصنا في الجزيرة العربية. وراح اليهود الذين هاجروا هناك يعملون على إثارة العرب ضد المسلمين. كان أهل مكة سلفا ألد أعداء الإسلام، ولم يكونوا في حاجة إلى أي إثارة جديدة، وكذلك كانت غطفان من نجد الحائزة على شأن مستعدة دوما لمعاداة الإسلام بسبب صداقاتهم لأهل مكة. الآن إضافة إلى إثارة اليهود غطفان وقريشا، بدأوا يخططون لكي ينقلب قبيلتان قويتان أخريين أيضا ضد الإسلام، وهما بنو سليم وبنو أسد. ونجحوا أيضا في إقناع قبيلة بني سعد التي كانت تحالفهم كي يتحدوا مع أهل مكة. وبعد استعدادهم الذي استغرق مدة طويلة، نظموا حلفا عاما كان يضم أهل مكة أيضا، والقبائل المجاورة أيضا، وقبائل نجد، ومعهم القبائل التي كانت تقيم في الأراضي الواقعة شمال المدينة. كل هؤلاء القبائل تحالفت وأعدت جيشا عظيما للهجوم على المدينة. وقد ورد أكثر عن خروج قريش والقبائل الأخرى لهذه الحرب وتعداد هذا الجيش أن قريش مكة خرجوا مع جيش قوامه 4000 بقيادة أبي سفيان، وكان خالد بن الوليد يقود الركبان، فربطوا الراية في دار الندوة، وهي كانت مجلس الشورى لقريش، وحمل الراية عثمان بن طلحة وهو قد أسلم لاحقا، وأخذوا معهم 300 حصان و1500 بعير، وانضم إليهم 700 من بني سليم بقيادة أبي سفيان ابن عبد شمس. وانطلق بنو أسد بقيادة طليحة بن خويلد، وخرج من بني فزارة 1000 مقاتل بقيادة عيينة بن حصن، وخرج من بني أشجع 400 مقاتل بقيادة مسعود بن رخيلة، وخرج من بني مرة 400 مقاتل بقيادة حارث بن عوف المري. وكانت بنو غطفان قد وعدوا ب6000 جندي، وكان الجيش الاحتياطي من اليهود قوامه أكثر من 2000 جندي. وراء ذلك الجيش العارم للضربة الأخيرة، وبذلك كان عدد أفراد شتى القبائل الذين شاركوا في هذه الحرب 10,000 على أقل تقدير، وبحسب بعض الروايات قرابة 24,000 جندي. وكانت قيادة كل هؤلاء بيد أبي سفيان بن حرب، وكانت أكبر جبهة عسكرية إلى ذلك الوقت في تاريخ العرب.
يقول حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه: لقد قدر عدد الشركاء في هذا الجيش العظيم ما بين 10,000 و15,000، وبحسب بعض الروايات 24,000. إذا قبلنا بصحة تقدير 10,000 فكان عددا ضخما ربما لم يتوفر في الحروب القبلية العربية قبل ذلك، وكان القائد الأعظم للجيش كله أبا سفيان بن حرب، وكان لديهم ما يكفي من الزاد والسلاح والعتاد. وهكذا سار هذا الجيش إلى المدينة في شوال العام 5 من الهجرة، الموافق شهري مارس وأبريل عام 627 الميلادي. وقد قال حضرة المصلح الموعودي رضي الله عنه بهذا الصدد: لقد ذكر المؤرخون أعدادا تقديرية مختلفة لجيش الكفار تتراوح ما بين 10,000 إلى 24,000، ولكن الواضح أن الجيش المتكون نتيجة اتحاد العرب كلهم لا يمكن أن يكون قوامه 10,000 مقاتل فقط، بل من المؤكد أن التقدير الأصح هو 24,000 أو ما بين 18 و20,000 على الأقل. كانت المدينة بلدة بسيطة، ولم يكن هجوم العرب كلهم عليهم أمرا عاديا. لم يكن عدد كل الرجال في المدينة شيوخا وشبابا وأطفالا إلا حوالي 3,000، بينما كان عدد جيش العدو يتراوح ما بين 20 إلى 24,000 شخص، وكانوا كلهم فتيانا مقاتلين. عندما يتم القتال من داخل مدينة يعد الأطفال والشيوخ ضمن جيشها، ولكن عندما يخرج قوم لشن الغارة على بلد بعيد فلا يخرج في جيشهم إلا الفتيان والأقوياء. وعليه فمن المؤكد أن قوام جيش الكفار بلغ ما بين 20 إلى 25,000 شخص، وكانوا كلهم مقاتلين محنكين وفتيانا أقوياء. ولكن عدد الرجال في المدينة كلهم بمن فيهم الأطفال والمعاقون بلغ بالكاد 3,000. ونظرا إلى هذه الأمور، لو قدرنا عدد جيش المدينة 3,000 فيجب أن نعتبر عدد العدو 40,000 مقاتل، إذ لم تكن هناك أي مقارنة بين الفريقين. أما لو قدرنا عدد جيش العدو 20,000 مقاتل فلا بد من اعتبار عدد المقاتلين في المدينة 1,500 فقط، إذ كان بينهم الضعفاء أيضا. على كل حال ظل جيش الكفار يتقدم بغية القتال، وعندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم خبره قرر بحفر الخندق. وقد ورد في تفاصيل ذلك أن قسم مخابرات النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن غافلا عن كل ما يجري، بل كانت الأخبار تصل النبي صلى الله عليه وسلم من كل مكان أولا بأول. ولما بلغ المدينة خبر خطة قريش واليهود هذه الخطيرة، حشد النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه وأخبرهم بنوايا العدو السيئة، واستشارهم في أن يواجهوا العدو خارج المدينة أم يقاتلوهم من داخلها. ولأن المواجهة كانت ضد جيش عرمرم كبير العدد جدا، فقد قرر أن من الأفضل أن يدافع عن أنفسهم من داخل المدينة. وورد في الروايات أن سلمان رضي الله عنه هو الذي اقترح حفر الخندق، وقال: يا رسول الله، نحن في أرض فارس نحفر الخندق عندما نخاف هجوم جماعة الفرسان حيث لا يقدرون على عبور الخندق. فأعجب الجميع رأيه، وقرر النبي صلى الله عليه وسلم الدفاع من داخل المدينة، وأمر بحفر الخندق. ويتضح مما ورد في بعض كتب السيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقرر حفر الخندق بناء على رأي سلمان الفارسي رضي الله عنه وحده، بل قد أمر الله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم بذلك عبر الإلهام والوحي، إذ كان هذا الأسلوب للدفاع أمرا جديدا تماما للعرب، فكانوا يجهلون طريقة حفر الخنادق للدفاع. فقد ورد أن أبا سفيان عندما هاجم المدينة بجيش جرار في نشوة القوة ولم يرى أي مقاومة من أهل المدينة،
ولم يظهر له أي جيش إسلامي، كان في البداية مغرورا بجيشه الكبير، معتقدا أنه لا أحد يستطيع إنقاذ أهل المدينة من أيديهم. قال إنه سيدمر المدينة قبل عودته، وعندما لم يرى أي مقاومة في الطريق إلى المدينة ازداد غرورا وكبرا. لكن عندما وصل على مخربة من المدينة وهو يركض بحصانه، فوجئ برؤية خندق أمامه طوله 5 كيلومترات وعمقه وعرضه 8 إلى 9 أقدام، وأصيب بالذهول. كان الخندق عميقا وعريضا لدرجة أنه لم يكن من الممكن عبوره حتى بالخيول. وعندما عجز هؤلاء الناس عن عبور الخندق، كتب في مشاعر مختلطة من الغضب والشديد والعجز والغرور والكبر رسالة إلى النبي الكريم صلى الله عليه وسلم من هناك. كتب فيها: أحلف باللات والعزى وإساف ونائلة وهبل، لقد سرت إليك في جمع وأنا أريد أن لا أعود حتى أستأصلكم، فرأيتكم قد كرهتم لقاءنا واعتصمتم بالخنادق حولكم. ليتني أعرف من أخبركم بهذه الطريقة، وحتى لو رجعنا تذكروا أن لكم مني يوما كيوم أحد، تبقر فيه نساؤكم أيضا هذه المرة. أرسل هذه الرسالة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ردا على ذلك كتب النبي صلى الله عليه وسلم رسالة إلى أبو سفيان قائلا: إنني أعرف أنه غرك بالله الغرور دوما، وأما ما ذكرت من أنك سرت إلينا في جمعكم وأنك لا تريد أن تعود حتى تستأصلنا، فذلك أمر الله الذي حال بينك وبينه. هذا أمر الله الذي حال دون نواياك الشريرة، ولم تتمكن من الحصول على الفرصة. ثم كتب: ويجعل لنا العاقبة، أي أن الله تعالى سيصدر حكما ستنسون فيه حتى اسم اللات والعزى. وأما قولك من أخبرني بحفر الخندق فإن الله ألهمني ذلك، هذه الطريقة ألهمني بها الله تعالى. عندما زاد غيظكم وغضبكم أنت ورفاقك أخبرني الله تعالى بذلك، وأضاف: اسمع، في النهاية سيجعل الله لنا العاقبة، وليأتين عليكم يوم تكسر فيه اللات والعزى وإساف ونائل وهبل، حتى أذكرك ذلك يا سفيه ابن بني غالب. كتب النبي صلى الله عليه وسلم إليه بصراحة أن النصر سيكون لنا بإذن الله. يتضح من رسالة النبي صلى الله عليه وسلم هذه أنه على الرغم من أن حضرة سلمان الفارسي قدم المشورة، إلا أن قرار تنفيذها كان بإلهام من الله تعالى، والله أعلم بالصواب. على أي حال كان قد اقترحه أيضا، لكن الله تعالى أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أيضا بهذا الشأن. سأذكر التفاصيل الأخرى لاحقا إن شاء الله. تذكروا الأحمديين في باكستان بشكل خاص في دعائكم في هذه الأيام، وعلى الأحمديين الباكستانيين أنفسهم أن يركزوا على الأدعية والصدقات، حفظهم الله تعالى وحماهم من شر الأعداء وجعل شر الأشرار يحيق بهم. وادعوا أيضا لتحسين وضع العالم بشكل عام، حمى الله تعالى العالم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.